بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم البنات معايا في قناة مطبخ جوهر. اليوم ان شاء الله رايح ندير معاكم معقودة البوراك رائعة ان شاء الله. هاد الوصفة ان شاء الله لشهر رمضان باذن الله. رايح نبدا معاكم ان شاء الله وصفات لشهر رمضان باذن الله. هاد المعقودة البنات يعني فيما ديري معقودة وديري الفرينة وديري كما نقولوا البيض، يعني نفضل ديري المعقودة بهذه الطريقة هذه، ديريها في ست ديول وتقليه ولا ديريه في الفرن، يعني يجي رائع ان شاء الله تنال اعجابكم. يلا معايا المدرسة، هاد الوصفة درناها في المدرسة ورايح حبيت نشاركها معاكم. يلا بسم الله. هنا عندنا بطاطا بعد ما غسلتها ونقيتها وقشرتها وقطعتها مربعات وفورتها، وهنا نرحو البطاطا، يعني نرحوها مليح. هنا درت تقريبا كيلو تاع بطاطا، كيلو تاع بطاطا درت تقريبا كيلو. هنا الكمية على حسب الاشخاص البنات، كل واحد ويدير المقدور تاعه، كيما نقولوا كاين اللي يدير حبه، كاين اللي يدير زوج، كاين اللي يدير ثلاثة. انا درت كيلو، يعني خرجت لي كمية لاباس بها. هنا نديرو جوج سنينات تاع توم مربيين، درت المعدنوس، درت فلفل اسود، قرصة تاع كمون، شوية تاع ملح، ومغرف كبيرة تاع هريسه. ما يبانش الحرورية البنات، غير ديروا مغرف كبيرة هريسه. درت مغرف كبيرة هريسه. هنا اللي بغات دير فلفل الدريس دير، تجي ما شاء الله الحال اللي بقالتها تاع الزاج تجيكم ما شاء الله البنات، غير ديروها. وبالنسبة للجبن البنات، اللي بغات دير الجبن دير، اللي ما بغاش دير ما ديرش. انا درت شاف هنايا قطعته مربعات يجي بنين، هذه كاضافه. تبغي ديري جبن، تبغي ديري viande hachée، تبغي ديري ال thon، الدجاج، كيما بغيتي. انا ما بغيت ندير حتى حاجة، درتها معقودة عادية، يعني غير فرماج اللي زيدته، هذا ما كان. حنا ما بغيناش ندخلوا هذيك الكفتة وهذيك صاي يولي بوراك، بصح انا راني باغية نديرها معقودة كما نقولوا، ما نغير فيها حتى شيء. كاين اضافات زدتهم كيما الهريسه، كيما الجبن، كيما البصله. درك البصله درت هنايا تقريبا جوج بصلات كبار، قطعتهم في ال hachoir وقليتهم، يعني حتى دبالو ولاو تقريبا marron. هذيك ال marron يولي الذوق نتاع البوراك، يعطيك واحد الذوق ما شاء الله. جربوه البنات هاد البصله، ديروا البصله في المعقوده. ديروا كان يديروا خضر، انا ما نفضلش خضر، نفضل طيبته ودرته في المعقوده، يجي اصلا يجي ما شاء الله. جربوا هاد الوصفة، واني عارفه ديروا الثقة فيا وتجربوا هاد الوصفة ما شاء الله، تجي بنينه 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 بزاف، بنينه واقتصادية، يعني ما تجي فيها لا لحم لا thon، حتى الفرماج تقدري تنحيه، يعني تقلعيه normal. انا درت غير البصل مقلي، جا واحد البنه، واش نقول لكم يا البنات، بنه ذوق رائع بزاف رائع. ان شاء الله تجربوه وتردوا عليا في التطبيقات جوهرات، راني نخليها لكم دائما في صندوق الوصف. بعد ما خلطتها هنايا مليح البنات، هنا زدت شوية هريسه دقتها حسب نبغي ديك الحرورية نتاع المعقوده. هنا درت حبه تاع ديول البنات، تقدري تقسميها، تبغي ديري حبه complet كيما بغيتي. انا درت حبه تاع ديول complet، هنا تقدروا تقسموها على اثنان، تقدري تخليها، تقدري تقسميها. انا بغيت الديول كيما نقولوا ديك القرمشه تاع الديول تجي بزاف، مادام ما درتش لا كفته لا thon لا حتى حاجة، قلت ندير الديول بعدا au moins ديك القرمشه مع ديك المعقوده تجي ما شاء الله. جربوا البنات هاد الطريقة هذه بزاف رائعة، بزاف رائعة، رائعة بزاف رائعة. ان شاء الله تنال اعجابكم البنات هاد الطريقة. هنا نديروا شوية تاع معقودة، هنا لاباس ديروا كمية لاباس بها، تقريبا الكمية البنات ديروا قد حبه الكريسات نتاع حبه المعقوده، ما ترقوش بزاف باش يجي كيما نقولوا البوراك. المعقوده تجي حبه كبيرة شوية، زعما ماهيش صغيرة كاع، ديروا غير فتيته ولا. انا المهم درت كيلو بطاطا، وانتم لكم الاختيار، يعني ديروا فيها شبعه، يعني ديروا مع شوربة خفيفة جارية، ما ديروهاش ثقيلة، ولا ديروا كيما نقولوا حريره، ديروها خفيفة شوية، ما ديروهاش ثقيلة، تفوتوا بها الحريره، يعني جوج حبات حتى ثلاثة للشخص الواحد، يعني كيما المعقوده ما شاء الله. البنات نتمنى تجربوها. راني شت بزاف ناس طلبوني في المدرسة، قال لك يا جوهر ديري لنا وصفه من وصفات نتاع المدرسة، راني لبيت لكم الطالب نتاعكم، وان شاء الله يعجبوكم ان شاء الله هاد الوصفات، وان شاء الله تجربوهم. كنا مع بناتي، كانوا يعاونوا متعاونين، كنا كل وحده تخدم البوراك نتاعها. هنايا واش سقموا البوراك، يعني ديروه roulé، ما ديروش مفرص كيما نقولوا مفرطح. حاولوا ديروه roulé، ما ديروهش كيما نقولوا تلبسوه. راني نحل وحدين كانوا شوية ما مخدومينش مليح، راني نعاود نحل ونخدمهم. خصهم يكونوا كيما نقولوا كي السيجار. فهمتوا البنات؟ فهمتوا القصد نتاعي؟ يعني ما تفرطحوش كي تبرموا، ما تقعدوش تلبزوه هكا بيديكم، يعني غير دوروا باش يجيك الشكل دائري ما يجيش مفرطح. فهمتوا البنات؟ راني نعاود كي نلقاها شو حبه مفرطحه ولا راني نعاود نسقمها ونروليها. صاي البنات، هذا هو. نكملوا كامل بهذه الطريقة. بهذه حبت لي حبت البنات تقسم حبه ديول تخرج ليها تقريبا 20 تخرج. هنايا البنات من نقلو بالسياسة باش يجيكم قرمش البوراك. ما تكثروش الزيت، البوراك ما يبغيش الزيت عايم، ما يبغي قليل ما يبغي عايم. هنا قلبي، قعدي كل خطره تقلبي ونقصي النار، يعني ما تحمش الزيت كيما الفريت البطاطا، لا نقصي النار وقعدي تقلبي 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 حتى يولي marron foncé شوية باش يعطيك ديك القرمشه. كاين بزاف اللي تقول لك يا ودي انا بوراك نتاعي ما يجينيش مقرمش يجيني رطب. راكي غير تدخليه في الزيت وتخرجيه، كي تدخليه وتخرجيه في الزيت كيما البطاطا هكا تاع فريت، لا قلبي، قعدي تقلبي ونقصي النار. ماشي تنقصي كاع تنقصيها تعميها، ماشي كاع تزيدي، نقصي moyen وقعدي تقلبي غير بالسياسة، دوري منا دوري بلاصة اللي منا، دوري غير بالسياسة بالعقل، خدمي بالعقل. هذا ما كان. نقصي النار وقعدي تقلبي باش يجيك مقرمش، وديري papier وخليه يقطر، وقفيه وخليه يقطر في خاطره، ونشفي بدلي الكاغط باش ينشف لك من الزيت والصلاة على النبي. واللي بغات ديرها في الفرن البنات نصيحة انا نعطيها لكم، شعلي من الفوق وشعلي من التحت، يكون كما نقولوا الفرن 200 درجه، ما تجيش à petit feu، خاطر لو كان ديري à petit feu يطرطق لك المعقوده. نقصي النار ونقصي، شعلي من الفوق وشعلي من التحت ونقصي النار، نقصي بزاف، نقصي كي تدخلي هو ساخن ومقصي وخليه، ديري papier cuisson دهني بشوية زيت وديري في الكوشة. انا نبغيه مقلي، ما نكذبش عليكم، مانيش دايرة تقريبا كل يوم، نبغيه مقلي غير نشفه من الليدام وخلاص. هادو كامل كمية نكملوها كيما شوف كي راني نشد بلا ما نبلع، ما ندير لا فرينه لا بياض بيض لا والو. هنايا ونشد شوية غير شوية à peine نشد يشد روحه ونعاود نكمل نفس الطريقة. حتى القليان البنات عنده دور كبير، غير تمتم راكم تشوفوا راني نقلب انا، غير راني نعجل في الكاميرا هذه، ما راهيش كيما نقولوا راها normal، راها تعجل الكاميرا. هنا غير بالسياسة ونقصوا النار وخلوه خطره خطره قلبوا، ما تقعدوش ناسيين البوراك ناسيين البنات. ها نقلب معليش، نشوف ونعاود ندور، نعاود ندور منا، نعاود ندور من، ونشوف نقابل بوراكي حتى نكملها باش يجي لون واحد. بزاف اللي تقول لك اودي انا البوراك نتاعي ما يجيني رطب ولا يجيني محروق ولا يجيني. البنات سمعوا النصائح اللي راني مديهم لكم باش ان شاء الله يا ربي ينجحوا لكم. هذه وصفه من وصفات رمضان ان شاء الله، تنجمي توجدي معقودتك كاع من الصباح ولا تلمديهم في البوراك وعشية قليهم كونوا واجدين. هذا ما يتكونجلاش البنات، نصيحة ما يتكونجلاش. هذا توجديها تمتم، تنجمي ديري يومين، يومين ديري غدوه من داك ديري معقودات ولا ديري غدوه بوراك، وتبغي تخلطي معاه viande hachée، تبغي تخلطي معاه الكفتة، تبغي تخلطي، تبغي ديري هاك، بدلو شوية. نديرو خطره لحم، خطره نديرو دجاج، خطره نديرو thon، خطره نديرو كل خطره واش نديرو، ça dépend كل واحد وعلاش. كاين خطره نديرو مرقات، خطره نديرو حوت، خطره يعني نوعو في البوراك. نوع راه شهر رمضان تبارك الله ما شاء الله، راه شهر تقدروا ديروا واش بغيتو، المهم غير تكون الافكار حاضره. يعني خدموا غير داك المخ شوية باش يجيكو افكار، باش يجيكو حوايج زينين وطيبوا طياب ما شاء الله. وان شاء الله الله يرزقنا ان شاء الله، ولا يديمها نعمه علينا ان شاء الله، علينا وعليكم. هذا هو بوراك نتاعنا، ان شاء الله يكون نال الاعجاب نتاعكم. ونسيت باش نقسم لكم حبه وتشوفوا من الداخل، نسيت معذرة، وخطره اخرى ان شاء الله. وشكرا البنات على الدعم تاعكم وعلى les abonnés تاعكم وعلى les commentaires، وشكرا بزاف ومرحبا بكم الف الوصفة ان شاء الله المرة الجاية والفيديو القادم ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام.